0 لمثله. الشوط الثاني قلبت الامور. كنا نقولوا انه ليكانس يعرف يقرا الشوط الثاني، الان ليكانس ربما يعرف يقرا الشوط الاول ولا واش؟ والله شوف، الملاحظة الاولى أنا اللي تلفت الانظار، يعني عندما شفنا المباراة ككلها، ما نهضروش على الشوط الاول، هو ان اليوم المدرب ليكانس، نقولها بكل صراحه، اظهر الحدود تاعو. مصطفى، كنت نقول لك هنا في البلاطو هذا، انا انتقدت روراوا، ماشي روراوا، ليكنس. انت قلت لي نعطيو له الفرصه، قلت لكم يا ودي باين باين باين، هذاك يوكيو نتحمل المسؤولية تاعها. معليش، هي انا قلت لك عندما باش تقيم، يعني نروحوا للمنطق، باش تقيم قلت لك تسنى بعد المباراه. لا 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 لا، c'était prévisible. نعم، تفضل مصطفى كويسي. والله نعم. نهضروا الحقيقة للشعب باش يكون. اسمع، كاينه كارثة في كره القدم الجزائرية والمسؤول الاول اليوم روراوا. لا لا، بالك واش نديروا؟ لازم اليوم نديروا grande mobilisation. هذا السيد هذا لازم ي demander les excuses للشعب الجزائري. علاش مصطفى كويسي؟ خليني نبدا من خليني ساعطيك مصطفى. ça dépasse le technique. ساعطيك. dépasse. لا لا، ساعطيك مصطفى كويسي حول هذه النقطه. تهضر وحدك نروحوا. ساعطيك مصطفى كويسي، ساعطيك مصطفى كويسي. مصطفى كويسي، حول هذه النقطه، كيف كان محمد روراوة من قبل؟ كانوا يقولوا انه اهلهم للمونديال، اهل اثنين، مصر تحسدك، تونس تحسدك، والان تقول بهذا الكلام. شكون قالها؟ شكون قالها؟ هذوك اللي الحاشية تاعو اللي كانت تقول هكذا، هذوك اللي عندهم des intérêts. اش تقول لي روراوة اهل الفريق الوطني في 2009؟ راكم تسبوا في الشعب الجزائري اللي راح الام درمان هو اللي اهلنا. تقول لي سيدي موسى، سيدي موسى هو في l'interview يا اخي تاعكم مع ياسين عشمي قال له بليك الرئيس الجمهورية اللي عطانا سيدي موسى، الرئيس الجمهورية دار un conseil des ministres spécial football، عطالو كامل كامل. يعني حاجة مليحه، واش عطالو؟ عطاو له الامكانيات المالية ضخمه، عطاو له شركة تاع الهاتف النقال، عطاو له des sommes astronomiques، ويقول لك عندنا l'autonomie financière. ما عندكش l'autonomie financière، ما تكذبش على الشعب. الدولة الجزائرية اللي عطاتك دراهم، وحبوا يفرحوا الشعب peut-être، باش ما نقولش يرقدوا الشعب، يا سيدي يفرحوا الشعب. Promet لهم t'organiser la CAN 2017، خيبت الظن تاعهم، ومن بعد درك رحت la CAN تاع 2017. ماشي مهزله هذه؟ كارثه. نعاود نرجع. هذه كارثه. نعاود نرجع لك حتى خطير. اللي هو هذاك الشيء خطير جدا. اسمح لي نتكلم اليوم، انا il a partagé في les réseaux sociaux حفيظ دراج، زميل حفيظ نحترمه على كل حال، زميل. ماشي باش ننتقدوا، يعني شوف، il a partagé notification في الفيسبوك، قال لك باللي اللاعبين داروا la réunion. على بالك انا كي نسمع داروا réunion على بالي بلي صرا كارثه. قال لك باللي qu'ils ont décidé يهديو الفوز لمحمد روراوة. عفوا، ساقاطعك حتى لا اعطي لا لي لك ولا لحافظ دراجي، واذا كان ممكن اتصلوا بحافظ دراجي في الحين اذا عندك الرقم طبعا. سمح لي، سمح لي. قال لك يهديو للجزائر. خليني نقول لك، خليني اعطيك، خليني نقول لك، قال لك اعطي للجزائر ولمحمد روراوة اللي يعاني بوحكه. تفضل لك، قل ما تشاء. الاشخاص اللي يعرفوا كره القدم ياك ils ont soutenu le mal، ساندو ياك، ساندو le mal تاع اللي كان يدير روراوة في كره القدم الجزائريه. ياك انا كي نسمع des من بين من مثلا؟ ما يقدروش. انا قدماء اللاعبين. انا كي نشوف حفيظ دراجي سياسيا او يدير des papiers extraordinaires او يقول لكم كيفاش الشعب، ياك الشعب ما زعفش من التقشف، زعف من ال match nul تاع زيمبابوي، ومن بعد يهضر على tout le monde mais ما يهضرش على المسؤول الاول روراوه. علاش النفاق؟ انا en direct معاك بلومي سالتو سؤال على les portables، واش تقول à la veille d'une compétition les joueurs au lieu de se concentrer راهم يلعبوا بلاي ستيشن، parce que يعرفوا غير يلعبوا بلاي ستيشن في ال terrain، ما يعرفوش يلعبوا finalement. ياك واحد ما يقول الحقيقه، علاش؟ والشعب على بالو يلوم هذو اللي كانوا يسوتنيو، parce que قلتها لك، كنت حمل راه ما يعرفش كره القدم، وكان يعرف كره القدم la génération كيما هذه يجيب لنا un grand entraîneur.